السلام عليكم، مرحبا بكم. الفيديو ديال اليوم مكياج ومشيطه، خليكم معايا الاخير باش تشوفوا البداية والنهاية. اهلا وسهلا، كنتمنى تكونوا بخير على خير وانتم كتشاهدوا الفيديو. اول حاجة بعدا بغيت نبدا بها هي كنشكر ابتسام اللي قبلت عليا وجات لعندي باش نعمل معها هذا الفيديو. هذا غنعمل المكياج كما كتشوفوا ومشيطه رويال. خليكم معايا باش تشوفوا النتيجة كيفاش غتكون. كنتمنى يا ربي اللي باقي ما شارك في القناة يضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي. نعاود مرة اخرى، انا كنشكر بزاف ابتسام اللي قبلت وجات عندي وعملت معاها فيديو. حتى هي عندها الشغل ديالها، حتى هي كتعمل مكياج حتى هي ومشاطي وكتعدل. سمحت في الشغل ديالها وجات عندي. شكرا بزاف ابتسام، الله يخطيك حبيبه، نردوها لك في الافراح ان شاء الله. هانتوما كما كتشوفوا اول حاجة بعدا مهم كنخدموا كنطراسيو الحواجب، طراسيت الحجبان. غادي دابا نزيد نبينهم واحد شوية. كنتمنى منكم تخليوا لي تعاليق سواء سلبية ايجابية كما كانت التعاليق. خليوا لي التعاليق ديالكم. مرحبا باي تعليق من عندكم كما كان هذا التعليق سواء ايجابي سلبي. انا مرحبا والف مرحبا. وإلا كاين شي حاجة شي اغلاط كنتمنى يعني تنبهوني ليلا. انا اصلا يعني في البداية ديالي باقي يلاه بديت، باقي كنتعلم، باقي شوية بشوية. حنا كاملين كنتعلموا، حتى واحد ما خلق معلم. ما كان ما عاملاش الفيديو انا يعني بتفاصيل، يعني مختصره لكم الفيديو اولا باش ما يجيكمش الملل وانتم كتفرجوا. الفيديو يكون صغير خفيف ظريف. غادي نساليو مع الحجبان وغندخلو نخدموا العينين. الصراحة المكياج ماشي شي حاجة سهلة والله العظيم. وعاد كل مرة كيظهر الجديد في المكياج، كل مرة كيظهر الجديد. يعني ماشي كاين مكياج واحد صافي هدينا تما خدم به كلشي، يعني كل مرة كتبان حاجة جديدة. يعني خصك دائما تكون كتبع شنو كيخرج في الموضة باش وتينا تخرجوا. وحنا ماشيين مع الوقت. كنجرب لكم الفيديو باش ما تملوشي. يعني لا عملت لكم فيديو من طقطق السلام عليكم راه الفيديو غيكون طويل شوية. خير الكلام ما قل ودل ولا لا؟ احنا هنايا باقي في العينين، ما يعني اهم حاجة هما الخدمة ديال العينين. انا باقي كنتفافى، باقي يدي كيترعد، باقي يعني باقي كنتفافى بزاف، باقي ماشي يعني باقي كنتعلم. اي ضروري يعني ماشي حريفيه. يلا قلنا بسم الله. خص شويش ديال الواحد يكون مثبت شوية مع الممارسة ومع الخدمة، نهار على نهار الواحد كيتلاقي يدو ما كيبقاش يترعاد. ايوا ربي معنا ديك النهار ديال الامتحان، الله يسهل على كل واحد. باقي شي بزاف دابا. اهم خطوة الايلاينر، الشرطة. يا لطيف، اللحظة الحاسمة. في الاول ضروري كتجي وحده كبيرة على اخرى، يعني خصك شحال باش تتعلم. لا دابا ركبنا الشفرين صافي، ركبتهم الحمد لله. دغيا تركبوا لي هاد المرة، ما بعض مرات والله ما كيبغيو يلصقوا حق. الحمد لله هذا النهار هذا دغيا صراحة. ركبنا الشفيرات، الرموش. شنو باقي دابا؟ تنقدوهم بالريسي بالغمال. هي ما شاء الله تبارك الله ابتسام الله يحجبها، عندها العينين كبارين، يعني بلا ما نعملو شي مكياج اللي يكبر لا زيد يكبر للعينين. حسيت بها فحال بدات كتعيا. المهم وصلنا للمرحلة الاخيرة يعني ديال نساليو العوينات باش ندخلو نخدمو الوجه، وباقي لنا المشيطه. اهم حاجة في اي حاجة مثلا كتعلم لا خصك الممارسة، يعني خصك تطبق، خصك تخدم، وخصك الجديد باش كطير الدهشة، باش ما كتبقاش دائما عندك ديك الخوف، عندك ما تجيشي، عندك هادي، عندك هادي تجي خايبة، عندك هادي تجي، يعني خصك تخدم. اليوم تجي خايبة، غدا تجي خايبة، بعد غدا تجي مزيونه، وتينا مشاو النهار تجي واعرة، تينا مشاو تينا، يعني كتزيد ترجع يعني شنو كيقول professionnel، كيفاش كنقول يجي مشات العربية. ها نطراسي والدقوم، اي حاجة فيها انا التركيز، فيها هيدا شي حاجة الدقة، انا ما كنحملهاش. ما عنديش الخاطر صافي، بحال اللي كنمل، بحال اللي صافي يعني دغيا كيطلع لي الدم، خصني دغيا نسالي. الحق هادي خصني نحيدها، ما خصنيش نبقى هايدي، يعني خصني شويش ديال هذا، خصني نتكالما شويش ديال relaxation باش نخرج الحاجة معوطه. يعني انا دغيا كنتقلق، دغيا خصني التركيز، خصني شويش والله الا ما الكلمات كيهربوا لي. المهم غادي نخدموا على الدقيمه. هي سبحان الله فوقاش كل ما زدتي خطوة في المكياج عاد كيبدا يبان، كيبقى يبان. صافي دابا شوية غادي نبدا في المشيطه ان شاء الله يا ربي. بسم الله، نبداو في المشيطه ديالنا. ما شاء الله، هذا الشعر ابتسام طبيعي. الصلاة على النبي، تبارك الله، ما شاء الله، الله يحجبه. شوفوا، انا عامله كرسي، تشوفوا اللي لاحظ كرسي عامله له كمامه، الماسك، باش ما تعرفوا علاش عامله لهم هذوك شي الكمامات. خرجوا لي ماشي مزيانين، وعندي هذا الكرسي هذا الطهر ديالو كيكربش لي الحيط الكوزينة الزليج، ايوا ولويتهم تما باش ما يكربش لي شي الحيط. المهم، الا كان عندكم شي تساؤل على ديك الماسك انا قلت لكم. نراجعوا المشطه ديالنا. انا من مشطه royale حق كتجي خفيفة خفيفة ظريفة، دغيا دغيا كتجمع. كنبداو من هادي هذا. المهم، انا جمعت لهنا les côtés، الجوانب جمعتهم، جمع الجانب الاخر. لا لا، بديت كنتكلم شويش، والله العظيم انا كنشوف يدي بدا كيتثبت. غادي نخدمو هادو بابيليز كيجيو مزيونين. ها يدي ما قدرش نخليه واقف، واحد كيشا بابيليز ياخر كيحادي هنا وهنا وهنا. صافي، ابتسامة من وجهها كي كتبان لي فحال اللي بدات كتعيا. ويعيا اللي ما يعيا ضروري. الا بقيتي واقفة بزاف كتعيا، جلستي كتعيا، وكما عملناها واحله. المهم، انا علي باقي لي علي نسالي صافي اللمسات الاخيرة باش نسالي. كنتمنى يا ربي ما نكونش طولت عليكم. انا كنعرف بلي انا الفيديو طويل راه ماشي غير الملل وصافي، وانا كنحاول ما امكن، يعني كنعمل غير ديك رؤوس الاقلام، كنعمل غير ديك الشيء اهم حاجة كنوريكم غير المهم، كنعملش يعني بال détail التفاصيل. صافي، انا علي نسالي. البابيليز مبغاش يتعوط معايا، انا نقلب هيدا ونقلب هيدا. انا ساليت. كنتمنى الفيديو ديالي ما يكون عجبكم، وكنتمنى يا ربي تخليوا لي تعاليق على الفيديو في القناة، واش مزيونه، واش شنو الاخطاء اللي عملت، شنو.